قبل أن نبدأ أخبرونا رأيكم بطريقتنا الجديدة في عرض المحتوى في التعليقات، وستجدون استطلاعا للرأي في أعلى الشاشة. دوغلاس ماكارثر كان جنرالا أمريكيا وجنرالا في الأمم المتحدة ومشيرا في الجيش الفلبيني. كان قائد الجيش الولايات المتحدة الأمريكية في ثلاثينيات القرن العشرين، ولعب دورا بارزا في حرب المحيط الهادئ أثناء الحرب العالمية الثانية. ولد دوغلاس ماكارثر في 26 من يناير عام 1880 في مدينة ليتل روك في ولاية أركنساس الأمريكية، وتوفي في 5 من أبريل عام 1964 عن عمر ناهز 84 عاما في ولاية واشنطن الأمريكية بسبب قصور كلوي. ودفن في نورفولك في ولاية فيرجينيا الأمريكية، ولقب بقائد شوغون. رئيس أركان جيش الولايات المتحدة في المنصب من 21 نوفمبر عام 1930 إلى 1 من أكتوبر عام 1935. درس في الكلية العسكرية الأمريكية، وامتهن بمهنة ضابط وسياسي، وانتمى للحزب الجمهوري، وكان يتحدث اللغة الإنجليزية فقط. وعمل بأعمال أخرى مثل رئيس مجلس الروماني جتين راند. خدم في القوات البرية للولايات المتحدة والجيش الفلبيني برتبة جنرال الجيش القائد لقوات البرية للولايات المتحدة ومارشال الجيش الفلبيني. رقم الخدمة هو O57. القيادات التي استلمها هي قيادة الأمم المتحدة، القائد الأعلى لقوات الحلفاء منطقة جنوب غرب المحيط الهادئ، قوات الجيش الأمريكي الشرق الأقصى قسم الفلبين، رئيس الأركان شعبة الفلبين، مشرف الأكاديمية العسكرية الأمريكية شعبة 42، لواء المشاة 84. المعارك والحروب الشارك فيها هي الثورة المكسيكية، احتلال الولايات المتحدة لفيراكروس، والحرب العالمية الأولى بمعركة المارن الثانية، ومعركة سان ميهيل، وهجوم ميوز أرغون، والحرب العالمية الثانية بحملة الفلبين من عام 1941 إلى عام 1942، وحملة غينيا الجديدة، وحملة الفلبين من عام 1944 إلى عام 1945، وحملة بورنيو عام 1945، واحتلال اليابان، والحرب الكورية بمعركة إنتشون، وهجوم الأمم المتحدة عام 1950، ومعركة الشتاء الصينية. هجوم الأمم المتحدة عام 1951. ميدالية الشرف، صليب الخدمة المتميزة، وسام الخدمة المتميزة، النجمة البرونزية، وسام الهواء، القلب الأرجواني، والنجم الفضي. خدم في الفلبين كقائد للقوات الأمريكية هناك، وفي عام 1937 قدم استقالته، لكن وبعد هجوم بيرل هاربور وإعلان اليابان الحرب على الولايات المتحدة استدعاه الرئيس الأمريكي روزفلت وأعاده إلى الجيش الأمريكي، وجعله برتبة فريق، حيث قام بفتح جبهة شاسعة في جنوب شرق آسيا والمحيط الهادئ. كانت استراتيجيته تعتمد على الانقضاض على الجزر التي تحتلها اليابان الواحدة تلو الأخرى وصولا إلى الجزر اليابانية. تولى منصب قائد القوات البرية الأمريكية في منطقة المحيط الهادئ وجنوب شرق آسيا في الحرب العالمية الثانية. وبعد انتصار الولايات المتحدة على اليابان، قدمت جائزة مالية لماكارثر قدرها 500 ألف دولار إلى ما يعادل 10 ملايين دولار عام 2006. قبل باستسلام اليابان في 2 من سبتمبر عام 1945، ثم أصبح الحاكم العسكري أثناء احتلال اليابان من الفترة بين عام 1945 و 1951. ساعد ماكارثر اليابان على بناء نفسها ووضع أسس نظام ديمقراطي فيها، كما كان له دور كبير
في إصدار الأوامر لهيئته بوضع مسودة دستور اليابان. تولى قيادة القوات الأسترالية خلال الحرب العالمية الثانية وقيادة قوات الأمم المتحدة في كوريا الجنوبية خلال الفترة بين عامي 1950 و 1951. يشار إلى أن ماك آرثر من الضباط الذين حذروا القيادة الأمريكية من مخاطر غزو فيتنام. توفي عام 1964 وشيد له نصب تذكاري ومتحف يعرض فيه مسيرته العسكرية الطويلة. اشتهر بمقولته: في الحرب لا بديل عن النصر. تم تسريح الجنرال ماك آرثر من الخدمة نهائيا من قبل الرئيس الأمريكي هاري ترومان بسبب معارضته لسياسة ترومان في الحرب الكورية. قاتل ماك آرثر في الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية والحرب الكورية، وكان واحدا من بين 5 أشخاص فقط في التاريخ الأمريكي الذين ترفعوا إلى مرتبة جنرال الجيش.